بسم الله الرحمن الرحيم. احمد مصطفى فرج، الفرقه الرابعه طب اسكندريه دفعه 2020. هتكلم عن طب وجراحه الانف والاذن والحنجره. هتكلم دلوقتي عن ثروت، مشكله بتضايقنا في اثناء التنفس، مشكله بتضايقنا اثناء النوم، بتزعجنا، مشكله سنورنج وسليب ابينيا. ايه السنورنج؟ تشخير. وايه سليب ابينيا؟ توقف التنفس. سنورنج ده ايه؟ بيدينا ايه؟ بارشال اير واي اوبستراكشن. ليه بارشال اير؟ ليه ما قلناش كومبليت؟ لان لو كومبليت كنت انا اتخنقت موت اسفيكسي على طول. يبقى ديت بارشال اير واي اوبستراكشن. جاي منين؟ جاي من الفايبريشن في several levels of upper airway اللي هو الجزء اللي يخصنا الفارنكس. في بقى حاجه ثانيه ابينيا، ده cessation of air flow، ما بتتنفسش خالص لمده 10 ثواني. في اوبستراكتيف سليب ابينيا، شغل الديكشنري بقى، ده شغل التعريفات ده. اوبستراكتيف سليب ابينيا بتوقف التنفس نتيجه لاوبستراكشن في الاير واي، في نتيجه اوبستراكشن في الممرات الهوائيه مع بذل مجهود تو انسباير، تبذل مجهود عشان تتنفس. في بقى سنتر سليب ابينيا ديت التنفس بيقف لسيستيشن، لتوقف ثوراسيك والابدومينال ريسبيراتوري افورت. الجزء اللي هو الريسبيراتوري افورت، المجهود اللي بتبذله عشان تتنفس بيقف، اللي هو بيتبذل ازاي؟ عن طريق حركه الثوراسيك وحركه الابدومين، بيقعدوا يتحركوا كده عشان ايه؟ يشفطوا هواء، يحصل انسبيريشن، فقال لك المجهود دوت بيقف، فبالتالي يحصل سنترال سليب ابينيا. في بقى سليب ابينيا سندروم، قال لك ديت 10 ثواني بتتكرر 5 مرات في الساعه، على اقل 5 مرات. فهي المايلد بيبقى من 5 مرات ل 20 مره. المودريت لا، من 20 ل 40، يخلق من الشبه 40، دي مودريت، دي حاجه منتشره شائعه كل الناس تعرفها مودريت. في بقى السفير لا، دي اكتر من 40 بقى، ده دي سكه ثانيه بقى، اللي هم 44 وشغل الخباثه والسفير ده بقى. الانسيدنس قال لك بيبقى في الرجاله اكتر، في الرجاله طبعا بيبقى اكتر، ومع التقدم في العمر بيزيد. الريسك فاكتورز، الاوبيزيتي، لما تبقى تخين بيحصل اوبستراكشن، لما بتشرب سجاير والكحول بيحصل اوبستراكشن، لما بتشرب بتتناول المخدرات او دراكس كتير بيحصل اوبستراكشن، كل ده بيضر الصحه. الباثوفيسيولوجي قال لك بص يا حبيبي، قال لك في سوفت ستراكشر، سوفت تيشو. السوفت تيشو ديت هي ديت بيعدي فيها الهواء، ديت لو اتسدت شويه، حصل فيها شويه تخن، اترفعت، حصل فيها، بتمنع الهواء. فقال لك ايه؟ في اصلا في الفارنجيال ابر اير واي، في الفارنجيال ابر اير واي بيبقى فيه دايليتورز، ماسلز كده زي الجينيو جلوسس والبالاتال ماسل دايليتور. الدايليتور دول بيقعدوا يوسعوا ويقاوموا الجهد القافل، الجهد المضاد اللي بيقفل بتاع النيجاتيف فارنجيال انتراليومينال بريشر اللي بيتعمل اثناء الانسبيريشن عشان تشفط الهواء. النيجاتيف بيشفط الهواء من بره، البوزيتيف. جميل. فقال لك ديورنج الداي الدايليتور بتبقى فايقه ومصحصحه، لكن لما بتنام الدايليتور بتضعف وبيبقى فيه اوبستراكشن. فالاوبستراكشن دوت يعمل لنا يوقف البريثنج، يوقف التنفس ويصحي النايم. شفت بقى الاوبستراكشن ده وحش قد ايه؟ فانت بتصحى لمده ثواني معدوده، ما بتقومش وتفطر وتتغدى، لا، تصحى لمده ثواني معدوده وتنام تاني في ساعتها وانت على سريرك وانت مستغطي وانت راسك على المخده. الايتيولوجي بقى، الايتيولوجي قلنا ممكن تبقى عدم كفاءة الدايليتور جينيو جلوسس والبالاتال ماسل، كفاءتهم مش قد كده، او سبيس اوكيباينج ماس لما يبقى فيه اللارج تونسل او ادينويد لحميه مثلا، كل ده يعمل لنا ياثر لنا على يعمل لنا اوبستراكشن. او يبقى فيه السوفت بالات، الجزء الاخير من البالات المدلدل بيدلدل منه اليوفلا، يبقى كتير يعمل لنا اوبستراكشن، يعمل لنا اوبستراكشن ده اكسسيف لينس اوف سوفت بالات اد يوفلا، او اوبستراكشن في النوز ذات نفسها. الكلينيكال فيتشر بتشخر بصوت عالي، بتنام الصبح نتيجه انك ما عرفتش تنام كويس بالليل. طب بيجي لك صداع مورنينج، صداع اول ما تصحى من النوم كده بيجي لك صداع. الكومبليكيشن قال لك ممكن تبقى كارديو فاسكولار، ده ما فيش هواء بيخش، ما فيش اكسجين بيخش، يحصل هايبرتنشن، فاسو كونستريكشن عشان يحاول يعوض نقص الهواء ده، واسكيميك هارت ديزيز وكاردياك اريثميا وبلمونري هايبرتنشن، او سيريبرو
فاسكولار ديزيز، يحصل مثلا ايه سيريبرو فاسكولار ستروك، او سايكولوجيكال كومبليكيشن، تبقى مش قادر تركز، مش قادر تحفظ، بور ميموري، irritability، ومزاجك مش قد كده، ديبريشن، مكتئب، السوشيال. طبعا دي بتسبب لنا ضرر، احراج نفسي رهيب، احراج رهيب بالتشخير دوت. الاسسمنت تقييمها، بقيم الاوبيزيتي وبشوف ان تي، اشوف النيزل، هل في اي مشاكل في النيزل، في اي مشاكل في الادينويد، في مشاكل في الاورال كافيتي، في كل انفستيجيشن. بشوف الدم، كفاءته قد ايه، في نسبه الغازات اللي فيه. بشوف ازاي افرق بين السنورنج والاوبستراكتيف سليب ابينيا. قال لك احط بيشنت في اوضه وراقبه، اللي هي ايه، بولي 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 سومنوجرافي، براقبه طول الليل ان في معمل، في لاب مونيتورنج. وممكن كمان اقيس كميه الاكسجين بتاعت طول الليل، ساتوريشن، اللي هي بالس اوكسيمتري، اشوف هل في تنفس، هل بيعرف يتنفس كويس بالليل. جميل جدا. ممكن بقى عشان نحدد الاوبستراكشن استخدم سكوب، منظار، اشوف بقى بيه. التريتمنت بحاول اخليه يخس، لو هو تخين يمنع السجاير، يمنع الخمور اللي بيشربها. التريتمنت بتاعت سيمبل سنورنج، او سيمبل او اوبستراكتيف سليب ابينيا. ميديكال تريتمنت، نيزل سيرجري والكلام ده كله. ديت لو كانت في النيزل كوز، نيزل سيرجري والكلام ده كله. طيب لو كانت في البلاتال كوز، قال لك في طريقتين، يا اما بالليزر بشيل حته من اليوفلا عن طريق لوكال انستيسيا على مدار اسابيع. طبعا ما بتشيلهاش مره واحده، عشان انا مش جزار عشان اشيل حته من اليوفلا مره واحده، بشيلها على مرات وابدا اقلمها كده واظبطها بالليزر. او ممكن ايه، حاجه اسمها يوفلو بالاتو فارنجيو بلاستي، يو بي بي 3 او يو بي 3. ديت الموست كومن. بشيل اليوفلا وحته من السوفت بلت. التريتمنت اوف سيفير اوبستراكتيف سليب ابينيا، لازم ساعتها بخلي في بريشر بوزيتيف، بدل ما هو النيجاتيف، النيجاتيف هو اللي بيسبب المشكله كلها. لازم اخلي ساعتها بوزيتيف اير واي بريشر عن طريق نيزل ماسك. بستخدم بقى نيزل ماسك بقى شغل العمليات ده بقى. نيزل ماسك دي حاله سفير، حاله سفير، بستخدم له نيزل ماسك. الماسك ده بيتوصل بالماشين، الماشين ديت بتبعت اير بضغط معين يتغلب على الضغط السالب اللي هو بتاع الانترليومنال بريشر، بيسبب اوبستراكشن. وبكده يكون خلص الاوروفارنكس. بالتوفيق يا رجاله.